سهلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا عيتوا كامل بخير نتوما والعائلة الكريمة. واش راكم؟ واش اخباركم؟ واش حوالكم؟ كيفاش فولتوا العيد؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. على بالي بلي كي يخلص رمضان الفريجيدار يفرق معاه، ما نلقاوش كامل واش نديرو. جيتكم اليوم بوصفه سهلة، مقارون ب la sauce حمراء. انايا حبيت نشارك معكم الطريقة تاعي، يجيني بنين الحق. شوفوا البنات، انا هنا عندي دجاج اللي كانت متوفرة عندك، الا كان كامل ما عندكش ديري برك jambon ولا ديري العظام نتاع الصدر. انا كان عندي جناح هنايا درت معاه عود رند والبصله. هنا الثوم انا ما كانش عندي، الا كان عندك الثوم ضيفي. خليتهم يتقلاو على نار قليله. شوفوا هذا المقارون اللي كنت استعملته، شوفوا الحنة، الله الله ربي يحنن عليكم البنات كامل. نجي هنا نقلي كامل المكونات تاعي. انا هنا استعملت البصله برك، الا كان عندك الثوم راح يمدلو goût spécial. انا والله كيما يقول لك رمضان يجي باراكتو، راح رمضان منا فرق الفريجيدير منا، كنا الله يبارك طابله نحطوها من الطرف للطرف. يقول لك رمضان زوالي وياكل فيه. شوفوا هنايا راني درت طماطم المصبره، طماطيش تاع القوطي والعكري، درت شوية راس الحانوت وشوية زنجبيل. نخلو كامل المكونات هذو يتقلاو مع بعض. واهم حاجة انك هنا الطماطيش تاع القوطي لازم تقليها مليح باش تروح منها الحموضيه هذيك. نجو نمرقو هنا بالماء، لازم يكون سخون. هنا الماء انا درت normalement ريتله هكاك. هنا بعد ما كان الدجاج تاعي دخلو طيب، شوفوا ما بقاليش الماء ياسر. هنا جيت رميت المقارون تاعي. عندكم هذا النوع اللي درتو انايا راه يطول شوي ما يطيب. مالي البنات نتوما ضيفوه بلا ينشف لكم الماء. شوفوا هنا انا المقارون تاعي نشتي نخليه ناشف، ما نخليش فيه الماء. كما راكم تشوفوا خليت فيه واحد la sauce خفيفة، احنا ناكلوه كيما هاك. والله جات البنه تاعو تشهي. بعد ما طاب هنايا كنت رشيت عليه شوي معدنوس حشاوش. شوفوا هذه la sauce تجي تشهي، والله جات بنتو بنينه ياسر. نتمنى كامل تجربوه، وصفه خفيفة ظريفة واقتصادية. وحتى هنا انا مانيش موالفه كامل ندير الدجاج، برك لقيت عندي هذا جناح قلت والله لما لا نديرو به، وما اللي عندها شوي jambon دير برك على بال البنه. شوفوا هنا جاي يهبل وجاي شهي طايب زبدة. شوفوا كيما قلت لكم انا خليت فيه شوية تاع la sauce برك، واللي يشتي يخلي فيه ياسر. هنا تتحكمي بالكمية تاع الماء. مع السلامة حبيباتي.